مدرسة الإصلاح أنا مدرسة رياضة. كنت بدخل الفصل وكنت بلاقي أن الرياضة دي مادة صعبة خالص، وأن معظم الولاد مش بيحبوا الرياضة. يعني إحنا نأمل أن الفكرة تلاقي إقبال من الناس، وأن الرياضة نكسر حاجز المادة الصعبة اللي هي بتعقد ناس كتير وبتخلي ناس كتير تسيب الرياضة ما تذاكرهاش. وإن شاء الله ربنا يسهل والولاد يعملوا حاجات أكبر من كده. أول مرة قام معرض رياضيات بالنسبة لإدارة نجاح المادة. أنا عندي 111 مدرسة ابتدائي. أول مدرسة الإصلاح الزراعي اللي هي متفكر في إقامة هذا المعرض، ودي بداية يعني ممتازة وبداية جميلة. أدعو الله سبحانه وتعالى أن تعمم في جميع المدارس. معانا عيال